فلسطيني أنا بتضلها تكبر لأني بشوفها في حبة السمسم اللي في الزعتر بشوفها في السماء اللي بنرشه على بيض العيون بشوفها في اليانسون المتخبي في كعك العجون وفي حبة الهيل اللي انطحنت في بن القهوة بشوفها في الليل الضاوي فوق البحر الميت وفي كل شي ميت بيضل عايش فينا بشوفها في أسامينا وفي عيون أهالينا المليانة قصص ما انحكتش بسمعها لما أهل مرضى يقولوا ما تكلكش ولما رولا من رام الله بتبعتلي سلام فلسطيني أنا ما بتنام هي الداخل والخارج وغزة والضفة هي التقل والخفة هي التفل والوجه في فنجان القهوة ولا أقولكم هي الركوة وطعم القرفة في السحلب والصنوبر المقلي في قلاية البندورة والمفتول اللي انفتل عالإيد والزهرة اللي في المقلوبة فلسطيني أنا العزا والعيد هي القديم والجديد يعني الدلعونة وظريف الطول وشاب جديد هي أطول قصة في العالم وهي المختصر المفيد بتضلها تكبر لأنها هي الذرة هي الإيد اللي لليوم حضن محمد الدرة هي قصة الحب وحبل السرة هي لحظة الانفجار ولحظة الانشطار يعني هي كل إشي أو ولا إشي بالمرة